Hello les chéris, غنتلاقاو في فيديو جديد هذا النهار روتين دو سوار. الا فريمون هذا راه غنقول لكم راه الليل، وي راه الظلام طايح ما ديال الله 6:10 ديال الدقائق، دونك فريمون ما كاينش شي ظلام اللي خاصو يكون في هذه الوقيته هذه. قلت فوالا بيناتنا c'est difficile de faire 3 vidéos par semaine et de rester créatif. Donc كنحاول ندير دي فيديو ولا دي روتين ديالي اللي غيعطيكم لو بيبس واللي غيخليو لي انا ندير شي حوايج اللي جو سي كو ما غاديش نديرهم الا ما كنتش دايره فيديو. حيت كنقول خاصنا ندير فيديو باش نحمسهم اي او ميم طون كنحمس راسي كوم جو دي. دونك لا جو سوي devant l'école ديال ايناس باسكو حيت عندنا réunion مع لي مدام ديالها عطاونا لي بولتان hier et les réunions de classe كاينين اليوم et donc direction la réunion. Alhamdoulilah, elle a eu une bonne note, mais je suis très contente, je suis très fière d'elle. Elle a changé d'école au milieu du trimestre. Alhamdoulilah, elle a assuré des nouvelles matières, un nouveau environnement de Kshikam, et elle a eu de très bonnes notes. Alhamdoulilah, Allahumma lak alhamd. Moi, je me كتمشيش هباء منثورة. Mais voilà, donc d'abord c'est la réunion pour voir ce qui se passe. Moi, انتوما معنا. Alors, les chéris, de retour à la maison, دوزنا la réunion ديالنا الحمد لله دازت مزيان. Et si j'ai un conseil à vous donner, et surtout كتقولوا دائما des vidéos على l'éducation des parents داك الشيء كامل، تبان شي واحد قلت لكم على l'éducation des enfants ماشي l'éducation des parents. دائما كتقولوا لي لا دي كونساي، كنقول لكم راه جي تو دوني، راه ما عنديش شي حاجه جديده اللي يمكن لي نزيدكم، سوف كو وي عندي ان تروك اللي يمكن لي نزيدكم سي علموا ولادكم انهم يقراو راسهم. انا ايناس ملي بدات كتقرا، ملي كيكونوا عندها دي دوفوار كتاخذ لي دوفوار ديالها كتصوبهم راسها، اللي عرفات تصوبو مزيان، اللي ما عرفاتوش كتخليه، وكنجي انا وكنصحح. ديجا علاش بوركوا جي اوبتي بوغ هاد لا ميثود بوغ دو ريزون. لا ريزون الاولى وباش نكون صريحه معكم هو انه ما عنديش الوقت، حيت كنوصل من الخدمه كنوصل للدار كنوصل للدار ديك 5:30 هادشي شحال هادي دابا كنوصل للدار حتى 6 اي الوغ 6 وعاد نبدا معاها لي دوفوار سي با بوسيبل. دونك خاصها تكون قاريه. دونك مون بروبليم بروميير سيتي ما عنديش الوقت. اي مون دوزيام زعما لا دوزيام شوز سي كو سيتي مي اكسبيريونس بارابور الناس اللي كنشوفهم دايرين بيا عائلتي وداكشي كامل. كتشوف كاينين شي وحدين اللي بنتها جو سي با في التاسعه ولا ما عرفت فين هي مازال كتجلس حداها وتحفظها سطر بسطر وتخدم معاها التمارين تمرين بتمرين. الوغ موا فرانشمون ما عنديش الوقت وما عنديش الكانه. اي جو بريفير ان بنتي تكون تكل على راسها وتعرف تخدم داكشي ديالها كامل. اي الوغ دونك جو مي ديزي كو سي ما عنديش الوقت، اي جو بريفير انها تعلم تقرا بوحدها باش تعرف هي تحل مشاكلها في حياتها بوحدها، ما تكون كتسنى حتى شي واحد. باغي باش تقرا، باغي باش تحفظ، بحال دابا ملي غادي تحفظ بحال دابا ان بويم كنقول لها زعما لاستوس. مالك انتيا مالك؟ C'est à papa ça. Elle veut jouer sur le bureau de papa. Ça c'est à papa, ouais, maintenant on mettra sa place. Papa. Klein donc, klein. Je vous présente Kiki. La fofolle. Kiki la fofolle. Attends, on peut dire la plus rigolote de la famille. La plus rigolote de la famille. Bref, donc c'est ça mon conseil. علموا وليداتكم انهم يتكلوا على راسهم ويديروا داكشي راسهم، كو سوا في قرايتهم، كو سوا يلبسوا حوايجهم، كو سوا باغ اكزومبل مانون ايناس ان شاء الله غادي دير 8 ans le mois prochain. Et alors? Et c'est moi qui va faire mon gâteau toute seule, sirène. Inch'Allah. Et c'est quoi la chose que tu fais maintenant, vu que tu as presque 8 ans? Tu dis la nouvelle chose que tu commences à faire toute seule. Je sais plus. Oui. Faire le gâteau avec la pâte. Là. Hey papa. Et d'abord tu auras presque 8 ans. Qu'est-ce que je t'ai demandé de faire? De commencer à le faire toute seule. Oui. Tu l'as fait. Tu l'as fait 2 fois. C'est quoi? Ah oui, là, elle lavait les cheveux et mettre le produit. Et c'est quoi le pot? Non, c'est pas le... Non. Se laver les cheveux toute seule, le shampoing. Ah oui, c'est vrai, j'ai oublié. Commencer avec le... La barre de shampoing. Alors en fait, donc d'abord, une des nouvelles tâches ديالها اللي تزادوا هي انها تبدا تغسل راسها. دونك شحال هذه كانت كدوش غيداتها، وانا كنجي ابخي كنغسل لها شعرها. الوغ كو دابا نو، دونك كتغسل شعرها بوحدها. شنو قلتي؟ La même chose que toi. La même chose que moi. Et puis voilà. Et moi, je suis quoi, la plus fofolle de la famille? Je crois que tu es la plus sage. Tu vas nous aller dire. Ah, tu me vois? المهم مش غنقول لكم هذه 7 العرض، غنمشيو دابا للكوزينه نوجدوا منك. باي باي. بون مالك الا ديسيدي قالت لك نوني تحل عيون هي اللي غتنقي البصره.
البصله شوي ديزولي فان جورني تلقاو بلي كان غير كنخربق كيكي لعبيه سا بيكو زيو. انا جو في كويزيني غادي نديرو اللوبيا هاد النهار العشاء. شنو نمشي عاوتاني كلشي بغا يدير شي حاجه كلشي بغا يدير يديه. اش تي اوبليي Pourquoi tu fais pas quelque chose? على لي الباسوار خلي مالك نقي عويناتها هذا ما في والو. سير يلا ندير اللوبيا تزف اللوبيا بيان سور في الزقناها قبل. يلا سير امشي. سي لوغ بون. انا اللوبيا كندير فيها البصله جو سي با واش كلشي كيدير فيها البصله. Moi aussi je peux t'aider maman. Je peux aider maman ماشي je peux aider maman. Oui. Ça fait quoi? Ça fait baraka عليك Kika. T'as vu que je le fais moi? Je suis pas Que je le fasse. Je le fasse. Allez, attends. Ça fait, on doit laver l'oignon. Et là, ça fait baraka. Je vais pas faire tout à moi. Hein? Je peux avec toi. T'as pas fait quoi? Mon toutou. Non, tu peux pas le faire. المهم قطعوا البصله ديالنا. المهم ديما نعطيكم صراحه لا غوسيت نتاع اللوبيا جو بونس باينه اي جو بونس كلشي كيدير فيها لا ميم شوز. باردون. يلا شوف فوالا في تابوش عندنا فيها شوكولا. سير شوكولا. دونك قلت لكم لا غوسيت راها باينه. الوغ موا سي تو سامبلومون كندير بصله اي كتعجبني تكون حمراء. دونك يا اما كدير مطيشه عاديه وكتزيد معاها مطيشه الحك tu vois ça pique. يلا واش سير تكون مطيشه عاديه وكتزيد معاها مطيشه الحك او بيان جبت انا بوغ سا. دونك هادي مطيشه اللي كتكون هكا مقطعه مي كتكون فريمون بحال لي كونسونطري. Oignon, ça pique. Voilà. Donc, je vais voir. C'est pas grave, j'ai zoulé les microbes, mais il y a. Voilà. Et une confidence. Je vous jure que ma maman m'a dit que je suis khas. Du coup, elle dit واحد كثير. عندي 10 ans de mariage في janvier. مازال عندي هذيك الساعه تاع رشيده اباوش حيت ما كنعقلش على العطريه كامله اللي خاص. لا شنو خاص تومه سلات لي التومه. دونك الملحه الابزار الزعفران والكمون وزيت البلديه اي بي فوالا. المهم ميطب ان شاء الله نوري. بون لي شيري دابا اون فا فيدي لا فيسيل. كنحاول وكندير كل ما بجهدي باش انني نخويه كل نهار باش ملي يكون دابا الماكله كطيب انا غنخوي لا فيسيل باش الماكله اللي غنخربق فيها غنحطها فيه وملي غنتعشاو غنديرها فيه ونطلقها باش تبقى لي الكوزينه نقيه. المهم هذا سي ان ديفي ما بيني وبين راسي. ملي ما كتكونش عندك لا فيسيل كتكون كان عندي غتكون كوزينتي مقاده ولي تيولي عندك كتولي عندك المشكله هو انك تخوي وتعمر اي سا سي با بيان. لي شيري غادي نوريكم واحد اللعبه اللي درتها هذا الويكاند هذا اي بوتيتر سي اون دي ريزون اللي كنت غابره عليكم الويكاند. البصله مازال كتصوتنا في عيني. من بعد هادشي اللي غنوريكم اللي جات شي وحده قالت لي ليلى انت مروبله، ليلى انت ما متولاش، ليلى انت ما كتعرفش هذاك ما عندكش النظام. غنوريها الشغله نخرج لها من ليكرون نوريها الشغل. فوالا نوريكم. عقلوا على هاد لا طور هادي اللي عندي ولا هاد لو بلاكار هذا اللي كان فيه لي رونجمون ديال الماكله. واحد النقطه مهمه قبل ما نحلو باقي ما كملتو كامل. دابا غنجي وغنحلو لكم. فوالا الوغ كيسيون دورغانيزاسيون حيت فريمون كان مروبل وكان في داكشي بزاف. قلت شنو غندير؟ درتو كامل دي بواط. دونك السؤال الاول اللي غادي يجي ليلى منين شريتي هاد لي بواط شريتهم من اكسيون بوغ ثمنات ما عقلاش عليهم كاملين. مي باغ اكزومبل هذا جو سي كو كيديروا 4.99€، دونك هادو تقريبا 5€. اي هاد الصغيورين لان اخر وحدين شريتهم البارح هي 2,40€. اي جو بو فو دير كو لو باستون فافوري ديالي ولا هاد الايام هادي فوق ما نلقى الوقت غادي نمشي لاكسيون نشري العلابي لان ما كيحطوش لو ستوك بزاف. اي اشاك فوا كيحطوا كان كيتسالاو كنمشي كناخذ داكشي اللي خاص. دونك دابا مازال ناقصني كالكو تروك، مي انا غنحاول نوريكم غير انا كيفاش درت له.
الجهه الفوقانيه هنايا درت فيها لي بواط اللي هكا طوال اللي فيهم لي تروك اللي كيكون عندنا منهم بزاف. باغ اكزومبل الروز اون جينيرال تيكون عامر، سا سي موسلي حيت كنخدمو باش كنديرو لو غرانولا اللي وريتكم ديك النهار. عندي هنايا لا فارين باتيسيير الفورس. دو لوتر كوتي دونك كاين سكسو اي كاينه السميده رقيقه. غادي نجيو لهاد لو كومبارتيمون هذا، فهاد الجهه هادي فيها القطاني ولا القطنيه. بيان هاد النهار حنا غنديرو هاد اللوبيا هادي. دو لوتر كوتي اي ليكيفالون ديالو كاينه هنايا لا شابلور، لو سكر نورمال اي لو سكر بران. اي هانتوما بحال لي شيو بليطاي، دونك هادو الكبار، هادو اللي تحس منهم في لاطاي. اي لا اونسويت غنجيو لهاد لو كوتي هذا اللي فيه لي بتي تروك اللي تيكونوا عندنا مي ما عندناش لا كونتيتي بزاف. باغ اكزومبل هنايا زريعه الكتان، هنا الزريعه العاديه، اتاي اللي كنت وريتكم ديك النهار، هذا اتاي نتاع عرفتيوه، يلا اللي عرفوا يقول لي اون كومونتير. اتاي عادي، هذا لو سكر غرانولي. دونك هادو ان فيت انا سكو جيماجين ابري نقول الا بقات لي الا مازال خاصني غادي نجي باغ اكزومبل هنايا وغندير فوق منهم هادو هكا صغورين، غادي نزيد يبقى لي ليسباس الفوق. مي لا بور لانستون سي كوم سا. باغي من الجهه الاخرى كاين داكشي. اي هنايا درت لو بوتي كوان تاع لو بوتي ديجوني. اي هذا سي تري سامبل بور ايناس ملي غادي تجي تقرا عادي الزيت، بور ايناس ملي غادي تجي تجبد للصباح الفطور ديالها. دونك كاين هنايا لي سيريال ديالها موسلي ديالي، هذا هاخ الصلاخ ولا شي حاجه عرفتيو عليه. دونك هنا نسكويك. اي دو لوتر كوتي بالنسبه للفطور بحال دابا ملي غتبغي تهز شي حاجه غتهز بحال دابا هذا كامل لو كومبارتيمون. اي جي في دو ميم للثلاجه. دونك ان شاء الله غتشوفوا فيديو تاع تنظيم الثلاجه. حيت جي اشتي دي تروك كوم سا الثلاجه دايره فيه لي كونفيتور، مي هذا زوين هكا للفطور تهزو كامل فيه الشوكولا وهذا. اي خلاص لو ريون التحتاني هو اللي باقي ما قديت باسكو ما بقاوليش لي بواط، لقيت يلاه هادو الصغيورين فوالا. مي هانتوما بور القياسات كوم فو فوايي، هانتوما كاين هاد القياس هذا الصغيور، كاين هذا اللي كبر منه، كاين هذا الثالث. اي فوالا. اي الرابع هو اللي وريتكم الفوق. نتوما شوفوا في ايطال حدايا راه هادشي راه خميره د الخبز اي لو سكر فانيي كلشي مقاد. اي بي فوالا. دونك سا سي في قديتو. بيان سور الكوزينه مازال ما وصلت لها ومازال ما لقيت لها وقتها. كوم باغ اكزومبل نصبغوا هاد الحيطه هكا بالبيض. المهم غادي يجي شويه بشويه، فريمون خاص الوقت باسكو خاص الوقت، باسكو عندك ويكاند يومين ما كتلقى ما دير فيها. غرفه العمليات قشرنا الرمان. اي بيان سور بلا ما نصحكم انكم خاصكم تاكلوا لي فروي اي لي ليغوم دو سيزون. المهم بور انيكدوت هذا الرمان بقى شنو بقى في الثلاجه شحال جا خلي لي ديك الرمان راه غيفسد. قال لي كنتي زعما كيعجبك الرمان؟ قلت له وي كيعجبني. قلت له مي شحال هادي كنت في دارنا كنجي كنلقى غطير بحال هكا مصوب، كتجي كتاكلو بمعلقه ما كتقص، حيت واحد النوبه صورتو رجع ليه عاد يديك حالو داكشي كان تما. قلت ما غاديش نعاود نقيسو. دوكو دابا دار لي ليغون باش نقشر به باش ناكلو رمان. سينو اللي بغيت نوريكم هما ديك الخبيزات اللي كنت وريتكم نيت في لا فيديو اللي قبل ديك النهار، وبزاف اللي سولوني اللي سولتوني عليهم هما هادو. اي هادو انا شريتهم من المانيا من لو سوبر مارشي سميتو ايديكا. فوالا من سوبر مارشي ايديكا اللي كاين في المانيا، من عنده خديت هاد الخبيزات هادو. مي انا ان شاء الله هاد لو ويكاند غادي ندير اون غوسيت اللي غنخبيها في الكونجيلاتور. اي صافي هذا ان باكي اللي فيه 6 ساكوت اون هيستوار نتاع كتسنى يشوف ب 1.40 فيه 6 ديال الخبيزات. اي لا دات دو بيرومبسيون بعيده. باغ اكزومبل هادو شريتهم لا سيمين باسي غادي تبيريماوتا لو 15 جانفي. فوالا. المهم العديسه ديالنا طابت بيان سور. انا هاد الويكاند حداقيت وجنت خبيز ديال الدار درتو افيك لا فارين انتيغرال. دونك دابا غنسخن الخبيز ديالي مع اللوبيا اي اون فا يام يام. Je pensais que c'était qu'est-ce qu'on avait mangé hier. Tu avais dit que c'était ça hier. Tu vois qu'est-ce qu'on avait mangé mais en fait on prend avec le pain et tout. Ça c'est le loubia. Oui, et tu avais dit qu'on prenait ça et on le fait. Comment ça on prenait ça? On prenait ça. Ça c'est le loubia. Voilà, et hier on a fait loubia. Là on a fait bissala. Et ça c'était avant. Ah, la journée est passée trop vite en fait. Hein? Je pense que la journée est passée trop vite. La journée est passée trop vite. Aujourd'hui on est mardi Habiba. Et avant-hier c'était dimanche et c'est là où on a fait le bissala. C'était pas lundi. Je m'en souviens comme si c'était hier. Hier qu'est-ce qu'on a mangé? Hier qu'est-ce qu'on a mangé? J'en sais rien. Ça n'incite. دجاج مقلي.
راني حادقه هاد النهار واحد البصاره شوفي لا فيوند اشيت بحث لي بولي مريخه ولي فريت عرفتي الدجاج متخليه تجي بديك ما دارش لي فريت كونجيلي دات لي فريت ديال الدار. المهم دابا حنا غنمشيو ناكلو. باي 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 باي. متحملش غادي نلقاكم هنايا. جاو قصاد الناس اي لا فاتيغ اي كلشي مجموع. لا بروميير شوز نغسلو اليديدات اي جي ديكوفير ديرنييرمون واحد الصابون مي جو بونس با واش كاين كيتباع هنايا. كاين في هولندا نورمالمون ريحتو مانيفيك. بون غنوري لكم بور لي في اللي ساكنين في هولندا او بيان ا لندر. في الانجليز غادي تلقاو واحد كيتباع في واحد لي بارافارماسي سي با بارافارماسي بحال دراغ ستور ستيل دي ام ديال اللي عندنا هنايا وداك الشيء كيتباع. ما عرفت سميت المغازا. شو دابا بغيت نهضر لكم عليه مي ما عندي حتى معلومه عليه. المهم هذا الي انريشي دو مونوي ا باز دويل دو كوكو اي دو بور دو كاريتي. مي انا كنشم فيه ريحه العود جو سي با بوركوا مي كنشم فيه ريحه العود الي 100% فيغان. اللي فين كيتباع بون جو سي با. المهم دو تونين ويلنس فوالا ريحتو مانيفيك. اي موا عندي مشكل هو انه يدي كينشفو اي دوكو ماشي اي صابونه كتوالمني ليدي. فوالا et là on va brosser les dents pour aller faire dodo les filles déjà au lit et نتوما غتبقاو معنا pendant هاد le mois ديال ديسمبر كامل à chaque fois une nouvelle vidéo chaque jour مع جوج ديال النهار. ما نبقاوش ندير الرونديفو ديالنا كل نهار مع جوج. et pour ma part غادي نحك سنيناتي. ما روتين دو نوي غادي نديرها رابيدمون اوسي. et moi je vous fais de gros bisous وما تنساوش تتبعوني في انستغرام ديالي اللي هو ليلى الزاوي اوفيسيال. دائما كنبغي نقول تو بور سو فير بالك دخلت لي مي اللي هو ليلى الزاوي اوفيسيال. جو في دو غرو بيزو. نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله غدا تو سامبلومون في هاد لي ما نقولوش كريسماس فلوغ باسكو حنايا ان فيت با كريسماس مي هاد الشهر هذا نتاع لو موا ديسمبر اون كلوتور لاني. ان فيت موا تو سامبلومون لو بوت ديالي في هاد لي فيديو نتاع كل نهار سي بور كلوتوري لاني انصون سي كو نعقلو على لا فان ديال 2019 كاملين مجموعين فيها. يلا جو في دو غرو بيزو وبسلامه.